العشيرة وصارها مع البار. خير الأعمال ونور في القلوب الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. كبر. صار جرح العشيرة وصار همها جبال، من قالت الوادم ابن عمكم شا كبر جرح العشيرة وصار همها جبال، من قالت الوادم ابن عمكم شال، يا تجوت عمامك للحمل لوما، يا تجوت عمامك للحمل لوما. شلون ما اخفقها؟ صارت بيلة يهديبك، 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 صارت بيلة يهديبك. جيت اتعاتب ويا جماعتنا العباس عليكم بالدولية ورا، ترى ماكو ماي وراكم. صوتك اي ترى عاد وغرباء ومصايب هلك هالبلا وفيه. جيت اتعاتب ويا الدار وانشد وين اهاليها، وهرباع ومضايف هلك هالبنا وبيها، سكنها الجار طارش ما يمر بيها، تهل العين اذا طقه وخشمه وسالم من الدم، علا وشي خوف الجبين وما مش من العين. موجود ان شاء الله، موجود كلها اخوتك موجودين ان شاء الله. تهل العين اذا طقه وخشمها وسالم من الدم، شي خوف الجبين وما مش من العاب، هذا حساب والما يحسب حسابه يتندم. يقول ايش عند البين مجبل علي واشراد، ايش عند البين مجبل علي واشراد، احمد يقول اخذ منه ابوي وراح واشراد، بعد ما همني وقت ايش قال واشراد وخلش ما يريد يقول بيه. الساده الموزان سيد احمد وسيد سيد قحطان يقولون بيش نعوضك اللي الشايل بامه، بيش نعوضك اللي الشايل بامه، يا مالك ازف الدنيا ودنياها اصبحت ضمه، مثل ماي وتبدى بعد شي لمه. علي ولت عمامه وتجلب الومه. وسع خويا هنا، وسع خويا هنا. عليك سيصر وترجع. علي ولت عمامه وتجلب الونه، والشايل منكم كل منين جيبنه. علي ولت عمامه وتجلب الونه، والشايل منكم كل منين جيبنه. قالوا بالنجف مدفون منهم وانقطعت الظنه. هالشايل ما يتعوض، هالشايل ما يتعوض، الشايل ما يتعوض، الشايل ما يتعوض، الشايل ما يتعوض. جمعة الخوة يا بيك الحبيشاوي نعوضه يا خالي بجمعة الأخوات، ونعوضه بحكي المعروف من يترابط الديوة. علي الخالد بعد خالد. نعوضه يا خالي بجمعة الأخوات، أو نعوضه بحكي المعروف من يترابط الديوان. هذا رباد عود صقر بينوني. يابا قصدنا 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 غالي، قصدنا ما لدارك يا خال، وجينا اليوم عنا يا ابويا، قصدنا ابو جاب خالي، قصدنا لدارك يا خال، وجينا اليوم عناي كل جاي ابويا، وعلينا ديون كلفه. سيد احمد يقول علينا ديون كلفه، وجينا اليوم وفايه. احمد عمامك طمره وبالحاد، هم الدقة والثاية يرداي يرداي علي قام الدهر كل يوم. بويا علي قام الدهر كل يوم يردي محمود، ويا قلبش ما صبرت سنين، يا قلبش ما صبرت سنين، يرديم وقهر وهموم من هاي الدنيا، ويا شمالج يا الدنيا جرت وياي، ويا خذيت العزيز من وراحت ايده اليمنى، جابي من زامط لو هدوا علي. عليك عليك الجفل زينب والنبو موسى، عليك الجفل زينب والنبو موسى، لا تصفن علي شاركني بالهوسه. عليك الجفل زينب والنبو موسى، لا تصفن علي شاركني بالهوسه، المدرس على الزينات ما ينساهن دروسه، المدرس على الزينات ما ينساهن دروسه، وشيلوها يا سباع الملعب، شيلوها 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 يا سباع الملعب. حكينا من يشيل العود خلبص حكينا من يشيل العود، يا يابا وعاين على وجوه ما اشوف اليوم موجود، يابا وعاين وعاين على وجوه ما اشوف اليوم موجود، وصدق من يصير زماط بزماطه ثبتين حدود، وعوام وساده اليوم تون وتنحى، عوام وساده اليوم تون وتنحى، عوام وساده اليوم تون وتنحى، عوام وساده اليوم تون وتنحى. شفير اهلا وسهلا بيك يا المتعن ديواني. عليكم عليكم سيد موسى ترى كنتوا كثير اهلا وسهلا بيك يا المتعن ديواني، بجيتك افتخر للدوم وبيها يرتفع شاني، نسيت الماتم من منصوب ونسيت الام واحزاني، اظل على الكلافه دوم ادق دفي، اظل على الكلافه دوم ادق دفي، ابوي العلماني وهذا ما يخفي، عافية، ابوي العلماني وهذا ما يخفي، داره مو يتيمه وبيها اللي يكفي. شد ظهر لك او نقلب اللي لا غثك. احمد العقيل اخويا حطنا حزام، حطنا حزام بالشده، ظهر لامك ظهر لامك، ونقلب الليل اللي لو غفاك. ارجع جزاكم الله الله والديك، الله والديك. يا يابا يا يابا نقلب الليل، ما اخنق الليل لا غثامك. نعم ظهر لك اقص لساني لو عقده، ظهر لك اظل اخرس ولا اخون الخوي. لا تستعجلوا عنه. اظل اخرامس، اظل اخرس ولا اخون الخوي. يا يابا هون وجروح قلب اصبحت مايت. خبروني البارحه وانا بالدوام. وكفو منك اخو بشر. مع الاسف ما اجيت. ويا هون وجروح قلب اصبحت ما يامت، ويا ما يامت ما يامت. خبرني سيد حمود وهلا الحيوني، او قلت لهم يا اخوتي لا تلوموني، ما كان يظل باكر تعرفوني. يا يابا يا يابا حس من الونين، حس من الونين عليك يا جمر، بويا يا وجار وش اسوي للدمع يا ناس، شسوي للدمع يا ناس، يا جار يا جمر مثل الموز وموسى بالعشلامون، مثل موسى بالعشلان يا جمر، ارد حيران وانا الالم بي. الساعدي تاريخ السواعد حي بد ما مات، كل الجود يشهد ابن بتريكات. تاريخ السواعد حي بد ما مات، كل الجود يشهد ابن بتريكات. ولعد الكورجا موجودة خوش اخبار، وعبد السادة طيب ذات، والبتران بيرغ ناشع بكل صوت، على حد ما يطخ هيهات السادة مجربين بضي جبد ما فيهم. هيل ما يزرع سيد، هيل ما يزرع ياكل قاحل، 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 ما يزرع. السادة مجربين بضيج سادتنا الموزان، مشكور من يمك صادق. السادة مجربين بضيج ابد ما بيهم اللونه، ويركض من يطق الماء واحدهم ويسابق الهلهوله، هذول اهل الكرم والطيب، ذول اهل الاصل. هذا الحكي تحكيه ابد ما قايل زياد، صدق هذا الحكي تحكيه ابد ما قايل زيادة، صدق هذا الحكي تحكيه ابد ما قايل زيادة، وتهون اكبر قضية بهاي من مشكور من يمك، مشكور رسول. صدق هذا الحكي تحكيه ابد ما قايل زيادة، وتهون اكبر قضية بهاي من تتدخل السادة، فضلهم اله الكون ذول على البشر خالد، فضلهم هاو فل الشاليده هاو فل الشاليده طب قدام السيد، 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 فل الشاليده طب قدام السيد. ابن ادم ابن ادم حيل يخسر من يعوف بعضه. سيد احمد، ابن ادم حيل يخسر من يعوف بعضه، يظل حاير بامره وينضك بدنياه، اللي يعوف هلا واخوته تستغل اعداء، ما يثبت بطقهن من تصير. ابن ادم دون اخوته يعيش كم مذلول. ابن ادم دون اخوته يعيش كم مذلول، وما يقدر يلاقي عداه طول بطول، ومن يفزع على الكلفات حزامه بكل عمر محلول، ومن يفزع على الكلفات حزامه بكل عمر محلول، ولو ان يجبن عليه عيال مثل جنة بشلل مشلول، ولو ان يجبن عليه عيال بزود عضال هد ما يجي، زود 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 عضال هد ما يجي. اريد احكي واسولف وافتهم معناي، الخوه تريد حقها تريد صاحب راي. صدق. خالك الدراجة. اريد احكي واسولف واتهم معنا، ترى القوة تريد حقها، تريد صاحب راس، وتريد اللي يصدر الخوة ويحل لها قضايا هواي. الخوة موش مفخخة تفخيخ، بس احكي طق وياه. الخوة مو يلبس عقاله ويعدل شماغه، وشرط من يقعد بديوان عد على الحج طاغه. الذهب كله ذهب في السوق ما حد يعرف. ثم اللي يكلفون على عتبه وما يعلها بساع. سيد انا شويه بلا عيني تعذروني، عندي فاتحه شاهد الحسين. يلا براحتك. غم اللي يكلفون على عتبه وما يعلها بساع، وغم البحر كان ما كلب شفت القاع. غم اللي يكلفون على عتبه وما يعلى بساع، وغم البحر كان ما كلب شفت القاع، وغم الكلا وعقه وما نخال سباع، وغم ابن الفريضه لو طلع رقاع. سيد احمد انت تامرنا امر موش تنخاني. مشكور من يمك الله يعزك. انت تامرنا امر موش تنخاني، لشد حزام لك وافزع بخواني، وعرف خوز الموعب تنساني. من حدود الشمال اتعنا للي يستاهل العنوه. من حدود الشمال اتعنا للي يستاهل العنوه، وشد حزام فوق حزام وبيك ما تقوى، تعبنا ما يروح للغير من نتعب على الساده. المثل من قال لك يا سامع ما يرزقك على الخطأ. يا بس هاي حتى لو المثل من قال لك يا سامع ما يرزقك على الخطأ، لا تمد رجليك زايد مدهن بقد الخطأ. المثل من قال لك يا سامع ما يرزقك على الخطأ، ولا تمد رجليك زايد مدهن بقد الغطا، ولو تشقق بس المجال ما يصير تو مجال يكون ضيق ماكو ميدان. المثل من قال لك يا سامع ما يرزقك على الخطأ، لا تمد رجليك زايد مدهن بقد الغطا، ولو تشقق ثوب اخوتك امشي بيدك خيطه، ولو تشقق فحاول من كون تروفه، حاول من كون تروفه، لو بقعد وتباخ من كون تروفه، لو بقعد وتباخ من كون تروفه، لو بقعد وتباخ من كون تروفه، لو بقعد وتباخ. محمد وآل محمد. هاي السيد يقول دين المغرب وهاي. بارك الله فيكم.